السلام عليكم بنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير وما خاصكم حتى شي خير. كيدير ال moral، كيديري الوليدات، كيديري الوالدين؟ كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير، صحيحتكم مزيانه. اش كتعاودوا؟ كيديرين مع هاد البرد ومع هاد البروده؟ حنايا هنايا في المانيا، في البلاصة اللي انا فيها، كاين كتوصل حتى لناقص 13 degrés. عرفتو كاينه واحد البروده. تعطل البرد. الا جيتي تشوفي راه تعطل البرد، ولكن راه برد في مره. اش تعاودوا؟ كلشي مزيان، صحيحتكم بخير. غبرت عليكم شويه، ولكن اليوم جيت لكم ب vlog جديد غنشارك معكم نهاري. بديت بالمواعنات، غنجمع الكوزينة وغنغسل المواعنات اللي عندي، ومن بعد بغيت نشارك معكم واحد الوصفة زوينة كتعجب الوليدات. هاد النهار كانت بنتي عندها واحد الحفله. كيف كتعرفوا دابا حنايا مقبلين على راس السنه، الله يدخل عليكم السنة الجديدة وعلينا بالصحة والسلامة وبطول العمر والرزق وكاع داكشي الزوين اللي كتمناو ان شاء الله. بداو الحفلات وبنتي كان عندها هذا النهار واحد الحفل، وكان دا خاص يعني اللي بغى يحضر الحفل من اولياء الامور ديال هذوك التلاميذ اللي كيمارسوا هذيك الرياضة، كل يصايب شي حاجة ويجيبها معاه، يعني كل كيصايب شي اكله وكيديها معاه، عاد كيتقام هذاك الاحتفال. وهذاك الشيء علاش بغيت نشارك معاكم واحد الوصفة هي اللي غندي معايا ان شاء الله اليوم الاحتفال. خليكم معايا. الصراحة كان بامكاني انني ما نمشيش، ولكن اللي كيكون بحالي وبحالكم في بلد اجنبي يعني خاصو يحاول يندمج، خاصو يتعلم اللغة، خاصو يحاول يكتسب معارف جداد اللي pratiquer معاهم هذيك اللغة اللي كيتعلم. يعني كان بامكاني انني نتهرب وداكشي وما نمشيش، ولكن هاد الحفلة المغزى منها هو انه زعما يكتسبوا معارف جداد مع بعضياتهم، يعني الامهات وداكشي يكتسبوا معارف جداد مع بعضياتهم، الوليدات يتعرفوا على بعضياتهم اكثر. وبالنسبة لينا هذه، بالنسبة لينا حنايا العرب اللي كنكونوا في بلدان اوروبية، يعني خاصنا ضروري ندمجوا الا بغينا المستوى يعني المعيشي ديالنا يتحسن، الا بغينا الحياة ديالنا تتحسن. ما غنبقاوش غير نولدوا في الوليدات ونصيفطوهم للمدرسة وحنايا مخزونين في الدار. الا احتاجيتي غير ورقة ما تلقاي اللي صايبها لك، الا وليداتك وقع لهم شي مشكل في المدرسة ولا عيطوا عليك المدرسة ما تلقاي كيفاش تهضري معاهم، يعني ضروري من الاندماج. وهنايا غنشارك معكم الوصفة ديال اليوم واللي هي madeleine رائع، كيجي مفشفش وزوين ورطب هشيش وكيحماقوا عليه الوليدات الصغار. غادي نحتاجوا لهاد ال madeleine 3 ديال البيضات مع قبصه ديال الملح وكاس ديال السكر وخنيشه ديال ال vanille. غنخلطوا هاد المكونات مزيان مزيان حتى كيتغير اللون ديالهم، كيولي مائل الى الابيض. ومن بعد كندوزو باش نضيفوا المكونات الاخرى. من يبدا كيتغير لينا اللون ديال المكونات، يعني ديال البيض والسكر مع ال vanille وقبصه ديال الملح، غادي نضيفو كاس ديال الزيت، غنضيفوه بالتدريج وحنايا كنخلطوه بشوية بشوية. من بعد غادي نضيفو كاس ديال الحليب حتى هو بالتدريج وحنايا كنخلطو في المكونات دائما بشوية بشوية حتى كينسجموا كاملين. من بعد غندوزو للنواشف، غادي ناخذوا 2 كيسان ديال الدقيق، غادي نقسموه بطبيعة الحال، ما غنديروش كلشي في دقه واحدة. غنديروا الكاس الاول غنغربلوه، ما تنساوش تغربلوه البنات باش يجي هذا هو السر ديال ال madeleine باش كتجي خفيفة، هو انك كتغربلي كلشي جميع النواشف. كتديري الكاس الاول وكتخلطي مزيان بشوية بشوية، ومن بعد كنضيفوا نصف الكاس الثاني مع خمارة. انا هنايا درت خمارة ديال 16 غرام، الا بغيتو ديروا خمارات ديال ايديال ولا الزا هادوك كيكون فيهم 7 غرام، ديروا جوجات. انا هنايا غادي نكتفي بهذا القدر. قسمت هنايا الخليط ديالي على زوج، غادي نخلي واحد. عادي، والاخر غندير فيه معلقه كبيرة ديال الكاكاو المر. غادا نخلط مزيان، وبغيت زعما بغيت ندير زعما جوج ديال النكهات، خليت الاخر بال vanille وهنايا زدت الكاكاو المر. بعد ما نسجموا ليا جميع المكونات، خديت هنايا ال moule ديال ال madeleine، درت فيه هذاك الورق ديال ال madeleine، ومن بعد بديت كنخوي في الخليط ديالي في هذوك الكويغطات. ولكن انا كنعترف درت واحد الخطا هنا، هو انني كنت عمرت هذوك الكويغطات بزاف بزاف، مع كنت مزروبه ودرتهم بالزربه، وهذاك الشيء علاش انا كنقول لكم هنايا درت واحد الخطا، حيت مني كتعمروهم بزاف ما كتخليوش les madeleines فين كيطلعوا، يعني كيطلعوا واحد شوية كيفيضوا، فهمتوا كيفاش؟ هذاك الشيء علاش من الاحسن ما تعمروش هذوك الكويغطات بزاف، ديروا غير النص، حدكم النص ديال هذوك الكويغطات. انا كان شاط ليا الخليط، هذاك الشيء علاش بقيت كنعمر، حيت عندي غير moule واحد ديال les madeleines، عندي غير moule واحد. هنايا درت شوية من الخليط اللي فيه الكاكاو الاسود المر، ودرت شوية من الخليط الاخر، وشاط ليا شوية من هذاك الخليط ديال الكاكاو، زدته كيف ما كتشوفوا في الفيديو، وبديت كندوز بواحد العود من الداخل باش كيجيو رخاميين من الداخل، كيجيو رائعين. هانتوما غتشوفوا كيفاش غيجيو مني غنخرجوهم من الفران. غندخلوهم من الفران على درجه حرارة 180 لمدة 30 دقيقة. هادو هما les madeleines ديالنا هنايا وجدوا، كيجيو هشاش خفاف ورائعين، كيجيو فنين وكيجيو طالعين. غير الخطا اللي درت انا ما ديروش هو انه ما تعمروش الكويغطات حتى للفم، يعني غير حدكم النص وصافي، حبسوا باش تخليو ليهم فين يطلعوا. الا عمرتوهم بزاف دغيا كيفيضوا. وهنايا غادا نوجد معكم راسي دغيا لبست حوايجي وغادي نخرج باش نمشيو للحفل، خليكم معايا. كاين البرد دابا، عاد تسمعوا صوتي مباشرة، ظلام الحال وحتى حاجة ما بقات كتبان، واخا يلاه 6 دابا. المهم غنمشيو بشوية بشوية علينا، مع الحفلة غتكون مع 6:15، 6:15 خاصني نكون تماك. بقيت حيره ما عرفتش واش نهز الطوموبيل ولا نمشي على رجليا، ولكن شحال هادي ما تمشيت، قلت من الاحسن نمشي على رجليا. هو راه كاين الحال بارد، عندنا ناقص 7، الدنيا متلجه. بغيت نوريكم وليت حاجة، شو شحال ديال الثلج، شو الارض كي دايرة، ما وريتكمش شنو لبست في رجلي، حنا صقرا. المهم هنايا ما غاديش نبان ليكم، نخليو حتى نوصل للقاعه، واخا ما عارفاهاش فين جات بالضبط، غادي نكتشفوا مع بعضياتنا. يلا خليكم معايا. شوف عرفتي شحال ما خرجت، كنخرجوا في الطوموبيل باش نتمشى بحال ما هكا ونتحكك مع البرد. ولفنا الطوموبيل، عكزاتنا. نوريكم واحد المنظر من هنا كيبان واعر، شفتوا واعر. حنا غنهبطوا لهيها، وراه هذاك المحل، هذاك السوبر ماركت، وراه كاين هاد القاعة اللي خصنا نمشيو ليها. ايوا وهاد الهبطه كنتمنوا من الله ما نزلقوش. المهم انا راه ما عارفاش البلاصة ديال القاعة. انا ورات لي واحد المراة، انا عتات ليا انا غادية على الله. دابا شوية نقص الضو هنايا ما تبقاوش تشوفوني. شوفوا الاجواء. دابا باش زوينة، دابا فين ما دزتي كتلقى الاضواء وكتلقى، واخا المانيا فيها الضو ناقص شوية. كدوز من شي بليص سبحان الله كتلقى الظلام، الطريق ما كتبانش لك، كيقتصدوا على الضو. يا بسم الله على الله نكون عرفت البلاصة. انا نشارك معكم كلشي. الضو مالو شحال، سترونا سترونا. شوفوا سبحان الله، شوف هذا واد، شوف الجناب كمثلجين ولكن في الوسط ديالو دايز الماء. شوفوا هنا، واو. انا بعدا ايديا ثلجه. غنحضيو هادوك الناس نشوفهم لا دخلوا تماك، انا غندخل اللي ليها نمشي غادي واقيلا تماك، كلشي كيمشي تماك، انا غنمشي تماك. واخيرا خرجنا. ما قدرتش نصور لداخل، ولكن كانت الاجواء بسيطة، حاجات قليله ولكن داكشي زوين. كل واحد كيجيب شي حاجة، كاين اللي جاب شلاضه، كاين اللي جاب شي كيكة، كاين اللي جاب كل واحد شنو جاب. الحمد لله داز كلشي مزيان. جلست ساعة تقريبا، على ساعة، بارك الله يجعل البركة وصافي. ودابا غاديين راجعين للدار. السلام مرة اخرى. غير دخلت للدار وانا لقيت سميتها، لقيت واحد البركة تسناني، حليتها لقيتها ديال النتيجة ديال الكورس السياسي اللي كنت شاركت معاكم. الحمد لله داز كلشي مزيان، جبت 33 على 33، يعني النقطة كاملة. حيت النقطة كانت على 33. صافي داز كلشي مزيان، هذا مسمار طرقناه. دابا كنبغي نقول لكم شكرا على المتابعة، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش خليو لي like والاشتراك الا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه، ونقول لكم تهلاو ليا فلوسكم وبسلام عليكم.